اولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تيبي 3 دو جيولوجي لي سيديمونتير. المهم نضرب التعريجة ديالنا. عندنا لو تيبي نيميرو 3 راه فيه لي سيديمونتير لي بليبار، يعني هو 100% كاين في ليكزامان تاع التيبي. تيكون واحد مينيرو، واحد تيكون في لي ماغماتيك ولا لي ماغماتيك، وواحد تيكون في لي سيديمونتير مينيرو ماغماتيك. 3 اللي تيكونوا. المهم حنا نبداو بهذا، حنا نمشيو للاخر ديال النيشان. تي بي 3 قال لك اسيدي لي ميكانيزم دو سيكل سيديمونتير، يعني بحال دابا الا قلتي تقنيات ولا بحال هكا ديال الدوره ديال لا روش سيديمونتير. انا نسيت ما كتبت هنا لا روش سيديمونتير. المهم تبدا بالليغوزيون، من بعد تيجي ترونسبور، ابري تيكون لو ديبو، من بعد لو دياجينيز. غنشرحو كل واحد على حده. ليغوزيون اول حاجه، ليغوزيون فيه لا ديزاغريغاسيون ميكانيك et l'altération chimique. La désagrégation mécanique تيكون بعامل تكتونيك دو بلاك، تكتونيات الصفائح، بحال بالك شي سيزم باغ اكزومبل، شي زلزال بحال هكا. المهم داك لاغوش تتهز، المهم تكتونيك دو بلاك تتهز ديك لاغوش وتعطينا دوك الحجار الصغار. المهم تنقولوا لهم لي ديبري دو روش، بحال قلتي اجزاء تاع بحال هزتي شي حاجه. وكاين التيراسيون شيميك، ماتيريو اون سوديسيون، يعني شي ماتيريو بحال شي محلول تيكون في الماء، بفضل ديالو تنديرو ليغوزيون. كاين ترونسبور يفي بار لو فون او غلاسيي بيزانتور، بحال قلتي. المهم ترونسبور ملي تيتهدز هادشي وتلقى صافي مقاد. ترونسبور ديالو كيفاش تيكون العوامل ديالو هما هادو لو فون لو غلاسيي، هادو اللي تيجيبو لي بيزانتور. المهم تيجي له باسان. ها لو ديبو يعني البلاصه فاش تيكون الديبو، تيما تسمعوا الديبو ديال لابريك. الديبو حنا عندنا الديبو ديال هذوك اللي قلنا في الاول، لي ديبغي دو روش. وكاين سيدي لو دومين كونتينونتال، لو دومين انترميديير، لو دومين ماران او اوسيان. لو دومين كونتينونتال يعني القاري، شكون في القاره ماشي في البحر. كاين لاك، بحيره، ان فلوف، ان نار، باغاج تعرفوه. وكاين لو دومين ماران او اوسيان، بلاج، لا بلاج كلشي تعرفو. لو باسان، اشنا هو لو باسان؟ سي لا بروفوندور دو لا مير. بحال كاين لو باسان في لو باراج، غادي نقدر نسميوه لو باسان. هنا لو باسان اللي تنعنيو لو ماران اوسيان كلشي لو باسان. المهم سي لا بروفوندور دو لا مير، يعني اعماق البحار بحال هكا. وكاين لو دومين انترميديير، ماشي هنا نص. لو ديلتا، تعرفوا الدلتا نهر النيل، تعرفوا داك النهر ديال مصر، نهر النيل كانت تما واحد الدلتا بحال هكا. دياجينيز يكون تما ان كومباكسيون. دياجينيز بحال قلتي دابا هادشي كامل تجمع، حنا بينا نلصقوه يولي حجره قاصحه، فهمتوني؟ بحال هكاك. راه في الاول لو ديبو غير تيتجمع، بحال دابا جمعنا شي حجره ودرنا في شي حاجه، مازال ما درنا شي كولا ولا شي حاجه باش يتلصق، يكون بحال الا هزينا يكون حجره وحده، ما يكونش بحال دوك لي فراغمون. المهم دياجينيز فيها لا كومباكسيون. اول حاجه كومباكسيون، سيمونطاسيون، كريستاليزاسيون، ايفونتييل. لا كومباكسيون شنو هي؟ اليميناسيون دو بحال الا قلتي الغاء الماء، اليميني انيلي دو لو. الغاء الماء يعني الماء اللي كيكون تما ايفابوراسيون دو لو. الماء اللي كاين تما في داك وسط داك الحجره شي حاجه، حيت اصلا الا جابوا الماء، الا كانوا ترونسبور بارلو كيكون تما الماء، يعني داك الماء خصو يتبخر ويحيد تما باش يقدر نديرو اون سيمونطاسيون. و سيمونطاسيون تيكون بار لو كربون، سيمونطاسيون سيليسيو، سيمونطاسيون ارجيل بارجيلو طين، سيمونطاسيون فوريجينو بار لو فير، الحديد. هادو هما اللي تيديروا لينا السيمونطاسيون. و كريستاليزاسيون ايفونتيي ترانسفورما ان مينيرو، يعني هادشي كامل الا تجمع تيتحول لينا بفضل بعض الايونات، وداك الشيء كيتكون لينا لشي مينيرو. المهم راه الا دخلت التيبلات فهموا شويه. دابا نديرو الكلاسيفيكاسيون جينيتيك دي روش سيديمونتير. عندنا لا روش مير، بحال ديك الصخره الام، كتعطينا اون روش ديتريتيك
اون روش شيميك اون روش بيوشيميك. هادو اللي غادي نقراو وهادو اللي غادي نديرو حنا الكلاسيفيكاسيون. وكاين واحد غوش اخرى كاينه لا كومبيستيبل حنا ما قريناهاش في تي بي. المهم هي ايفوليسيون دو لا ماتير اورغانيك بحال قلتي بقايا الماده العضويه تاع داكشي بحال الفوسفات دابا لو شاربون الفحم الحجري البترول راه باين البترول. المهم دابا نشرحوا كل حاجه على حده. لا غوش ديتريتيك لي ديبغي بحال قلتي دوك الاحجار الصغار كتكون كيكون اللي كبر من 2 ملم وكاين اللي بين 0.002 et 2 mm et inférieur à 0.02 mm. بحال دابا الا عطانا شي صخره فيها 50% سوسون ديبغي وداك لي سيمون اللي كاينين بيناتهم دوك الحجر داك السيمون اللي كاين بيناتهم بحال شي حاجه اللي كدا تجمعهم حتى تكون تما دخل في التيبي. المهم راه غادي يفهموا الا كان تما هذاك كبر من لي ديبغي كبر من داك الحجر راه ماشي غوش ديتريتيك. الا كان تما 50% ديال لي ديبغي يعني غادي نقولوا ديتريتيك ولا كان اكثر راه ديتريتيك. المهم في حالات راه صافي ديتريتيك لقينا 50% كاينه من داكشي كامل كنجيو لهاد الكلاسيفيكاسيون تا هما. كاين تما ملي كتكون الحجره supérieur à 2 ملم كنقولوا اون ريديت كونغلوميرا. وكونغلوميرا عاوتاني فيها جوج الانواع كنقولوا لها كونغلوميرا بودانك و كونغلوميرا بريش. اشنا هي كونغلوميرا بودانك يعني اغوندي و غاليت كنقولوا لي غاليت بحال حجره ثاني اغوندي يعني بحال ما كتكونش ما دوك الرؤوس يقدر يجرحوك ولا شي حاجه كتكون ملسه وبحال شي حجره عادي تقدر تطلق بحال داك الحجر اللي يكون في الواد بحال هكاك ماشي شي واحد مهرس. الا بحال شي بغيش كيكون عنده داك يقدر تجرح به شي واحد. المهم وكاين ملي كيكون عندنا داك الحجر الصغير اونتر 0.002 et 2 ملم كنقولوا ارجينيت لي غري بحال الصابون بحال الرمل. وكاين تما عاوتاني كيكون عندنا لا غوش انفيريور ا 0.02 ملم كنقولوا ديتيت و ارجيل طين حتى كنت تما صغير بزاف. المهم تنجيو لي غوش شيميك. لي غوش شيميك عاوتاني فيهم لي فابوريت لي كربونات لي غوش سيليسيو. لي فابورات لي سالين هذوك اللي ملاح فهم اللي ملحين درتيهم باللسان ديالك الا دقتيهم غادي تلقاهم مالحين. كاينه لا هاليت السيلفيت لو جيبس هو الجابس غابس. لو سيلفيت ما عرفتهاش بالعربيه راني عارفها بالشليحه هي ازاريف. هما الناس اللي تعرفوا الشليحه غادي يعرفوها. انتو فاهم ازاريف تسميز دي ايفابوريت تلقى تسمي غوش شيميك ايفابوريت. المهم لو كالكير ليدوغرافيك كالكير اوليتيك او بيزوليتيك لي كالكي كارستيك لا غروت هي المغاره بحال داكشي كنشوفو في امودو غادي نقول علينا قال علينا بروفانيت. كاين لي سالاكميت حتى تعرفوهم شكون ما كيعرف لي سالاكميت. المهم نقولوا باقي داكشي شنو كاين. لو كربونات كتكون بريسيبيتاسيون تاع سي ا سي او 3 بحال اللي دانا غير ما كتكونش هنا لي سالاكميت. كالكير ولي غوش سيليسيو كيكون تما سيليس بحال لو فكي لو شيفت. وكاين تما سيدي لي غوش بيوشيميك هادوك اللي كتلقاو فيهم داك الكالكير بزاف وكتلقى داكشي تاع لي كوكي داكشي ديال البحر لي كوكياج ولا لو كوكياج بحال هكا. المهم كاين تما لي كالكير اكوكي لي فيجيتو غوش ترافيرتان. المهم بزاف كاينين تما لي بيوشيميك لي غوش بيوشيميك غتلقاو تما فيهم لي كالكير بزاف. المهم لي كالكير كلهم تتفاعلوا مع HCl كلشي. المهم تلقى فيهم داك الفراغ تلقى فيهم داك ليسباس بيناتهم لي كافيتي تاع غتلقاهم. المهم اللي دخل غادي يعقل على هذا الشيء. وكاين تما لي غوش ميكست ما قريناهمش. المهم غير فقط اضافه اكزامبل ماغن الصلصال باش قرينا ملي كنا صغار هاليام في الجامع. المهم الصلصال
وأخيرا وليس أخيرا، لا نريد منكم جزاء ولا شكرا، دعاء لي ولوالدي يكفيني، وفقكم الله لما يحبه ويرضاه. نتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، ومن لديه أي إضافة أو استفسار أو استفسار أو نقد أو أي شيء كما كان فليتفضل مشكورا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.